البنت اللي صوت عندها 21 عام، تحكمات بعام ونص، ومعاها امها اللي حكموا عليها بغرامة مالية ديال 20,000 درهم، لأنهم تسبوا ليا بخراب بيت الزوجية بسبب تشهير وتصوير فيديو بدون إذن والتدخل في الحياة الشخصية. هادشي كامل ومعاهم البنت اللي بارطاجات الفيديو أول مرة. أنا ما كنتش بغيت هادشي لدوك الناس، ولكن علاش هي تصورني وعلاش امها كانت حداها وما قالتش ليها لا حشومه ولا لا ما ديريش هكا، او لا تقول ليها لا ما تصوريش العيالات، الناس كيشطحوا بيناتهم، ديري غير العيالات بيناتهم باش حتى واحد ما تشوفهم ما تصوريهمش. ما هضراتش معاها امها، ما تسوقاتش. وحتى البنت ماشي شي وحده اللي صغيره، بنت كبيره ماشي قاصر بعقلها. شي مرات كنحس بالذنب لانني بحال خربت ليها حياتها، وشي مرات تنقول.